سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم بخير؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير. جيت معكم فيديو جديده. كيف كتشوفوا انا ديجا في الطوموبيل خرجت. نسيت كومبليتمون، بغيت نفيرمي لكم ونسيت، كنت باغيه نبدي لكم من الدار وهذه، وساعه نسيت معليش ما فيها خير. المهم ما عندي والو في الدار تقريبا، اللحم وداكشي الدجاج وهذه غادي نمشي ان شاء الله ناخذ شويه د الخضره من المارشي. وماشي المارشي اليوم، ما كاينش المارشي، مي في فالبخيم فين كنمشي انا ديما وصافي. وبغيت ندوز للكافو عاوتاني ناخذ الماء، ناخذ الحليب تام ليكوش. راكم معايا غادي تشوفوا التقضيه ديالي وتشوفوا فين كنتقضي. الا قدرت نصور لكم شي ميزات اولا شي حاجه كاينه في الصلب. بيان سو تحت طلب بزاف البنات اللي كيقولوا لي كيعجبني المشتريات ديالكم من كارفور في داكشي ديال الماكله وهذا، وكتوري لنا شنو كاين. بعض المرات ما كيمشيوش هما، كيكونوا مشاو غير رجالتهم، كيصيفطوا لهم ميساج كيقولوا لهم جيبوا هذه. المهم يا بلان تريك بحال هكا، على داكشي كنشارك معكم. اما انا راه ديما كناخذ السكره ديالي للدار ونحشيها في الثلاجه، يعني دار ما دخلك شاركي كيقولوا لها. المهم انا هي عليكم نتوما اللي كطلبوا لي سيبو غادي نشارك معكم. هذا ما كان. المهم تشاركوا معايا لا جورني ديالي، شنو غادي ندير فيها، كيفاش غادي ندوزها. راكم معايا سي تان فلوغ وميم طو يمكن نوجد معكم الغدا. المهم ما عرفتش اكزاكت شنو غادي ندير، مي راكم معايا في الفيديوهات ديالي، راكم عارفين نوع الفيديو ديالي، ما كنديرلوش الحساب شنو غادي ندير فيه. الا المهم الا كان عندي شي حاجه اللي بريفي ديجا صافي. هذا ما كان الحبيبات ديالي. كنتمنى المهم فريمون كنتمنى تكونوا بخير في هذا البرد وهذا الجو وصافي. غادي نقول لكم يلاه معايا نمشيو نسخروا اونصومبل ونشوفكم من بعد عاوتاني منين نوصل لكارفور. ولا الاول نسبق بالمارشي، الاول نسبق بالخضره واللحم وديك الشيء، وعاد نطلع لكارفور باش ندوز داك الساعه ديريكت للدار. يلاه الحبيبات ديالي طلعوا لي فراسكم، تشوفوا من بعد. البنات انا يلاه جيت لكارفور، ساليت من فالبخيم ومشيت لويستر يونيون. المهم درت كلشي شغالاتي او فريمون تلاقيت بشي 5 د البنات غير دابا هاد الصباح، وانا على بالي الخميس اليوم البنات، فريمون على بالي الخميس. مشيت نجيب الخضره ديال سكسو، وحتى تقول لي باهجه واحد البنت، واحد المراه من ديك البنات قالت لي باهجه راه اليوم الجمعه. واه والله الجمعه وكسميتو زعما تلاقيتكو هذه. قلت لها كيفاش الجمعه؟ قلت لها اليوم الخميس نوضي من القلبه. قالت لي لا راه الجمعه، وانا ندير في التليفون ها ونلقى الجمعه. قلت عاوتاني مشى لي سكسو. حتى الغدا اللي غادي نديرو هذه بجوج مرات كنديرو في السبت. صافي غراف والله لا غراف. ما عرفتش علاش اليوم اصلا مراد جالس، الوغ جالس راه في الدار كيخدم من الدار، يعني اليوم الجمعه راه انا اللي تالفه وانا على بالي الخميس. المهم ما علينا. كي سميتو شنو بغيت نقول لكم، انا جيت للكافو تلاقيت مع بنيتات واعرين، ربعه ولا 5 كاملين، لا 5. المهم شي عندي سميتو شله، شي الجيريان شي مغربي، فريمون الله يعمرها سلعه. وكاينه باهجه قالت لي توربان جو كوا، وي باهجه توربان ديال مونت لا جولي. ظريفه الله يعمرها سلعه. يعني اش غادي نقول لكم، وكاين ديك البنات كاملين الله يعمرها سلعه. كاينه واحد المراه اخرى عاوتاني فريمون كنوجه لهم تحيه كاملين، وكنقول لكم شكرا بزاف بزاف بزاف، كبرتوا بيا وحشمتوني، فريمون حشموني، مش حد عاو معايا مساكن فريمون الله يعمر لها سلعه والله يرحم لكم اللي رباكم. هذا ما نقول لكم، وشكرا بزاف، ولي الشرف انني كنتلاقاكم والله العظيم. وشوفوا سبحان الله اليوم الجمعه وصباح وبلوس، ومشيت هيدا يعني نتقدى دغيا في فالبخيم، ما على باليش كاين المارشي. يعني قلتها لكم قبيله، قلت لكم اليوم ما كاينش المارشي، من اليوم الجمعه نورمالمون كاين المارشي، غير جهه فالبخيم فين كنمشي ما كيكونش تما المارشي، كيكون لور. ايوا صافي هذا ما كان البنات. المهم غادي نمشي لكارفور، غادي نتقدى شويه. الا لقيت شي حاجه نصورها لكم، ما لقيت شي حاجه راه غادي نشارك معكم توتفاسو كلشي في الدار وصافي، ونوجد معكم شي وجبه ولا شي حاجه مزيونه. حيت نورمالمون كان على كسكس كنت بغيت نديرو غدا ماما. المهم طريقه الكسكس اللي بغات دير الكسكس دابا راه سي ترو طاغ اليوم. المهم اللي بغات ديرو للجمعه الجايه ان شاء الله، راه عندي طريقه الكسكس في لاشين ديالي، درتها شي 2 مرات ولا 3 المرات في لاشين ديالي. يلا وحبوباتي انا غادي ندخل. وبالنسبه للمونطو ديالي انا لبسته مؤخرا واخيرا لبسته. هذا اللي صورت لكم، قلت لكم ما كنلبسوش الا ملي كنلبس هذه البسه هذه عاد كنلبسو. ايوا هو هذا. المهم قولوا لي كيف جاني. كيجي زوين نورمالمون، ما عنديش فين نحطو التليفون وصافي نوري لكم اللوك كامل. مي فوالا وانتوكا كيجي زوين فوالا. يلا هو. وي حاجه وحده اللي كيسولني على هذا البوني، اللي ما شافش الفيديو ديالي اللي قبل جاوبتكم كل شيء مني وريت لكم الحويجات. هذا البوني هذا خديته من كيابي ب5 اورو، هذه عام ونص تقريبا. دابا راه تلقاوهم فين ما تلقاو فيهم ديك الباندات هنا، تلقاو فيهم السقلي وديكشي، انا ما كيعجبنيش داكشي. مي المهم سامبل راه غادي تلقاوه فشي بلاصه سيسيو. يلا انا ندخل.
المهم البنات بالنسبه للبروموسيون راه داروا شويه، داروا هنايا لي سيريال لي كارت نوار كتاخدي جوج وكيعطيوك وحده غراتوي، لا سوب وكلشي لا فارين. هاد لا فارين عجبتني انا، خديت منها، خديت غير وحده باسكو ديجا خديت فيها 30% ديال البروموسيون، كتقام ب 1.12 وهي فيها 2 كيلو. زوينه اللي غاتو هذه، زوينه نجربها. باقي راه كلشي كيف ديما، هاك دانون وديكشي باقي فيه بروموسيون. نوتيلا راه هي داروا لها صراحه، نوتيلا ما كنصح بها حتى شي وحده، واخا كتعجب ودايره بحال الدروغا مي فوالا ماشي مزيانه ماشي صحيه. كاين بون مامو كونفيتور داروا فيهم بروموسيون وديكشي بيو. المهم ليد كوكو واقيلا محتاجه، غادي ناخذ وحده، محتاجه في واحد لاغوص ديما كندوز فيها. اوكي ليد كوكو كاين بلان تروك. المهم كاين كلشي بروموسيون، المهم خاصكم غير تشوفوا. وكما العاده كاين ديك لي برودوي ديال لا فيسيل، ديك بحال هكا ديال ماشينه لافي، لا سوب كي قلت لكم، والهي لي كوطون ديك كريم. المهم كاين شي حويجات اللي ما داروش فيهم تخفيض، واقيلا حطوهم هنا وصافي، اولا فيهم وما حطوش فيهم اولا فيهم وما حطوش فيهم، راكم فهمتوا. فوالا هادو حطوهم جو كخوا، حطوهم شي كوليكسيوز جديده ديال هاد لا مارك وصافي حطوها هنايا. حتى هاد الحليب ديال الكوكو صافي. هادشي اللي غادي نصور لكم جو كخوا. المهم راكم هنايا وداك السعواجي سوبالا هو محتاجاه، ما عرفتش البروموسيون ديالو. 3 من هادو بهذا الثمن، لا غالي. البنات انا يلاه جيت للدار، عرفتوا راني مهلوكه بزاف. غادي نوري لكم شنو شريت، خديت بزاف الصراحه. المهم تسخرت تقضيه وصافي، نوريكم بشويه ونحطو ميمطو هنايا في البار صافي. بالنسبه للغداء البنات ما نوعدكمش انني نوجد معكم شي حاجه في الغداء دابا، حيت فريمون تعطلت دابا. راهي كيف كتشوفوا الوحده، وخاصني فريمون مورا راه ديبانالو لسام بشي حاجات كانوا عندي في الثلاجه، مي فريمون خاصني نوجد شي حاجه اللي فيت في وناكلو. المهم غادي نشارك معكم ان شاء الله الكوتي ولا شي حاجه بحال هكا اللي غادي نشارك معكم من بعد ما نتغدى. صافي هذا ما كان. المهم البنات غادي نشارك معكم فيت في. خديت له الحليب لسان كيف شفتوا، خديت له 2 باكيات من هذا، باقي فيه بروموسيون 30% ديال البروموسيون، خديته ب 6 اورو شي حاجه، خديت 2. المهم عندي واحد هنا وواحد كنخليه في الكراج. و خديت الماء كاع ما طلعتهمش راهما في الكراج. خديت ليمون البنات. المهم بالنسبه للبنات اللي كيبغيو ياخذوا الحوت من كارفور، ما تمشيوش عندهم ديريكتومون فين كيبيعوا الحوت، عندك الناس اللي كيبيعوا، دوزوا لديك كيحطوا تما واحد الطبله هكا كيحطوا فيها لي بروموسيون اللي عندهم، دوزوا لديك الطبله وشوفوا الاول. هنا عندي 2 كيلو ديال الليمون وكيكونوا كبار على هذوك اللي عندهم تما، والثمن ديالهم 4 اورو و83 واليو ديال 7 اورو. كيديروا فيهم تخفيضات وكيكونوا هادو مغسولين، يعني كنعاود لهم ولكن كيكونوا مغسولين. فيه 2 كيلو. بقاو تمشيو تما كاين بزاف ديال الحوت الكروفيت وهذا على حسب داكشي اللي بغيتو صافي. وخديت هنايا الشامبينيون الكحل هذا. المهم هذا الماغو هذا مني كتعمروا بالكيلو كيتقام عليكم رخيص اكثر مني كتشريوه بالباكيه. هادشي اللي عمرت كله عندي هنايا 3 اورو. هو الكيلو كان داير 4 اورو شي حاجه، 4 اورو 19. المهم هنا خربي باش ما يبقاش يخسر ليه، خديت الجهد كناكلو انا بزاف الشامبينيون. خديت الملحه، خديت 2. هاد الملحه هذه هي مارك كارفور، ماشي شي حاجه اللي غاليه فوالا. وخديت البسكوي لسان. هاد البسكوي فيه شويه ديال الشوكولاتي، الا شي نهار ما درتلوش الكوتي غادي نزرب البنات، نزرب في الهضره باسكو فريمون خاصني نكمل. عييت. المايزينا كانت سالات لها لاضاد على داكشي جبتها. الطون خلطت بين الطون ديال الزيت، الطون ديال المطيشه، الطون ديال الماء، الطون ديال الماء زعما الطون ناتور. عندي هنا بزاف كل حاجه كنديرها. وعندي خيزوم يزدو على بالي اليوم الجمعه زعما كنت بغيت ندير سكسو فوالا. المهم جمعه مباركه وبصحتكم الكفتون. فوالا هذا الساك الاول من فالبخيم البنات. المهم هذا البيض هذا خديته من كارفور، خديت 30 كما العاده. بالنسبه لهاد السخره هذه خديتها من فالبخيم، خديت من عندهم قبيطه ديال النعناع. كتلقاو الخضره طريه، خديت القرعه اولا فوالا كي سميتها هذه كورجيت. المهم كل واحد كياكلها القرعه، حنا كنقولوا لها تخسيطه مربعه. المهم تخسيط. المهم هذه. وخديت خديت الملتزمات ديال الكسكس، خديت الفلفله حمراء، خديت غير واحد 3 فلفله حمراء، وخديت كرتونه ديال ليتشي
كرتونه ديال الليتشي البنات فيها 2 كيلو. نسيت بلي انا يلا خديت كيلو ديال الليتشي ولا ما عرفتش شحال خديت ليا في الميكا، ونسيت خديته من فالبريمونيت كان بشي 4 اورو ولا 3 اورو ما عقلتش، مي نسيت باقي ما كليناهش يعني وزدت هذا عاوتاني. المهم 2 كيلو داروا لها 2 اورو يعني فريمون مزيانه. 2 اورو عمر شريت الليتشي ب 2 اورو يعني فريمون مزيانه وانتريسو البنات اللي باغيينو. فوالا خديت منهم البنان كيديروا له 99 سنتيم البنان، وخديت قبيطه ديال المعدنوس وقبيطه ديال القزبور. كنت قلت دابا انا عندي قزبور ومعدنوس ولكن في الكونجلي، قلت نديروهم في سكسون مي ان شاء الله نديرو غدا. كيعجبني كل سيمانه نورمالمون كنديرو مي فوالا ما كتبش. وخديت الفلفله خضراء، خديت القرعه الحمراء للسكسون، وخديت لي فرومبواز. خديت لي فرومبواز بغيت نصايب واحد الكاطو بقى لي في عقلي من نهار صايبت واحد النهار بالشوكولاته والفرومبواز ولكن واعر. لا غوسيت كنت لقيتها في فيسبوك في ديك الامريكيين اللي كيديروا ديزاستوس ولا كيدوزوا شي خلطه هكا دغيا وكيخرجوا بها شي حاجه. فريمون جربت منهم واحد الكاطو ديال الشوكولاته مع الفرومبواز، ناري ما تصوروش البنات شحال كان زوين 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 والله لا فوق ما كنقولوا هاد زوين زوين. دابا لصقت فينا ديك الغنيه. المهم خديته باش نديرو وشوفوا واش نديرو معكم اليوم ولا نديرو معكم نهار اخر باسكو فريمون خاصني ندير شي حاجه اللي فيت في. بغيت ندير شي حاجه اللي قوتي وقيله ندير شي كاطو ديال الاناناس. ديجا طلبتني عليه واحد البنت حيت كنت درتو في القناه مي قلبت عليه وما لقيتوش وقالت لي عاودي عافاك نديرو عليك حبيبه، يمكن نديرو عليك ولا ندير شي حاجه بهذا. المهم انتوكا خديت الفرومبواز ب 1 اورو ولكن ما فيهمش بزاف. خديت المطيشه البنات دايرين لها 1 اورو 19 مي الا بغيتو المطيشه رخيصه سيروا لاوشون كيديروا لها 99 سنتيم. وخديت خيار واحد فوالا. وبالنسبه للمسائل في الكونجيلاتور البنات خديت لي فريت هادو ديال عاديين ديال كارفور، وخديت من بالكريم خديت هاد لي نوغيت هادو حلال الدراري الصغار. المهم هاد لي نوغيت هادو المهم هادو في الكونجيلاتور نشوفكم ونرجع معكم. صافي البنات ومراد كان وصلني على هاد لوجو هذا ديال بلاي ستيشن 4. المهم بالنسبه للامهات اللي بغاو يشريوهم لولادهم ولا لرجالاتهم ولا المنمه ما طيحوش في ديك الغلط اللي كاين في الكتالوج ديالهم باسكو عندهم بروموسيون ب 50 اورو. عندهم ديك البروموسيون حتى ل 30 شهر واحد، ودابا راه حنا في واحد في شهر جوج وهو رجع ب 70 اورو يعني رجع بالثمن ديالو. وانا خديته له المراد بهذا الثمن 70 اورو وقال لي لا لو كان ما خديتيش مادام ما خلاوهش في بروموسيون كون ما خديتيش قال لي غادي يردوا لهم وغادي ياخذوا يمكن من اوشو ولا الا لقى ب 50 اورو. قال لي حيت كاين فين تلقايها رخيص. المهم هذه اللعبه هذه اللي خرجت وقيله خرجت جديده حيت مراد عنده كاع داكشي ديالو يعني خرجت جديده من يطلبها لي. انا ما عنديش معاه هادشي. المهم بالنسبه للناس اللي كيهمهم الارض ما تاخذوهاش ب 70 اورو حيت قال لي كاينين سوغ انترنيت ب 50 اورو. فوالا. وشنو خديت اخر لازم نقولها خديت السوكالا كيف صورت لكم ما كانوش بروموسيون. خديت هي هادو كارفور باش نديباني. خديت هاد لي نويشكم بحال اللي كيعجب لهم هادشي وما عارفاش فريمون ما عارفاش فين غادي نجمعهم نخبعهم. هاد لي نوي هادو ديال اسيتيك هادو كناخذ انا هي هادوك د الحار ما فيهم لا مذاق ديال الحوت ولا اي حاجه يعني د الحار وصافي لي نوي والحار باش ما يكونش فيهم الحلوف ولا شي حاجه. المهم كتاخدي جوج وكيعطيوك وحده غراتوي. هادشي اللي عجبني فيه وخديت 3 فوالا. بالنسبه لهذا خديت الاناناس ما عرفتش شحال كان كيدير خديت جوج. المهم وحده الا درت بها الكاطو والاخرى ناكلوها في ديسير يعني كتبقى لي يعني كيبقى لي بعض المرات كنخليه الكوتي حتى كيكون عليه ميرشه. ملي تلقاو الربيع ديالو الفوق كيتحيد بوحدو عرفوا بلي راه عليه تخماج. صافي وخديت الطحين شاركتو معكم كان بروموسيون. هاد الطحين فيه 2 كيلو. هذا د الحلاويد لي كريب صراحه زوين. هذا لا مارك ديال فرونسين ولا ما نعرف كي سميتها. المهم هذه كتجي لي زوينه في المسمن في اي حاجه كتخرجهم زوينين دايرينهم بروموسيون زوين داروا فيها 30% ديال البروموسيون. صافي وهنايا خديت شامبينيون هكا وكاو شي نهار ما عنديش واتون حتى هو. وعندي هنايا الزبده كناخذ هذه اللي فيها جوج. عندي هنايا سكسو داري لقيته واخا كيكون غالي شويه على هذاك اللي عندهم عند كارفور مي هذا احسن. خديت هذاك اللي فا حيت انا عندي هذاك المويه. خديت الملحه عاوتاني وصافي والحليب ديال الكوكو.
وعندي هنايا لاكوش اللي خديت لسامون فات. هاد لاكوش ماشي هي اللي كانت كدير 27 اورو فاصله 90، هذه كانت كدير 25 اورو، حيت كانوا مخلطين مع هذوك كوشكيلوت. هذوك كوشكيلوت اللي كنت مولفه نجيب له لسام، هما هذوك اللي دايرين 27 اورو كيردوا لك 70% في لاكارت فيديليتي. هذه كيردوا فيها 50% ديال البروموسيون. صافي هادشي اللي فيها 50% في لاكارت فيديليتي، حيت ماشي كوشكيلوت ما بقاوش كيجيو له لسام كوشكيلوت رقم 6، كيجيو له شويه صغيورين، يعني كيخرجوا لي بيبي حاجه هكا. انا كندربو على الطواليت، كيفهم ملي كيبقى يدير حاجه كوم بيبي ولا شي حاجه كيقول لي مامو بيبي مامو، هذا كيف سمعتوا معايا في البارح في الفيديو. ملي كنقولوا سير للطواليت مره يديرهم مره لا، يعني دابا كندربو شويه بشويه. من هنا ان شاء الله يجي يدخل في المدرسه يكون نقى ان شاء الله يسخن شويه اللحم، نبقى نحيد له. دابا البرد ما كنبغيش يفزك في راسو ويبرد عليه وما نردلوش البال. فوالا هادو بالنسبه للسكرات كافو وهادشي سالينا، هادشي اللي كنت محتاجه باقي عندي. وبالنسبه للكزار، المهم البنات خديت الغوتي من المارشي، خديتو غير صغير لي انا ومراد وشويه لسام. فوالا هذا فيه واقيلا 10 اورو ولا 9 اورو ما عقلتش. شنو عندي هنا؟ فوالا عندي هنايا كيلو ديال الكفته. فوالا هنايا واقيلا نسالي شي حاجه، كنشوف هادشي ماشي مكمول. هنا كيلو د اللحم، ولكن ما عرفتوش واش دسكسو ولا ديال الطاجين ديال البيف، وما عرفتش واش هذا ولا شي واحد اخر. المهم عطاني هذا، يا ربي ما يكونش نسالي هذاك ديال السكسو ولا ديال الطاجين، والله ما عرفت، يا ربي ما يكون نسالي والو، باسكو فريمون ما فيا ما يرجع. هذا واقيلا الدجاج ناري نسالي اللحم، نسالي حيت واحد النص دارو دي البروشيت. هنا كيلو بروشيت وكيلو اخر دي طرونش الاخر الفيليات بحال هكا ديال صدر الدجاج. فوالا كيلو اخر هكا نسالي اللحم. قلت له كيلو ديال اللحم طاجين وكيلو ديال اللحم سكسو. ايوا ماشي مشكل، غادي نرجعو صافي مره اخرى الا مشيت للمارشي غادي نرجع. صافي البنات هادشي اللي خديت من هادشي اللي تسخرت. المهم هذه هي السخره ديالي. صافي نقول لكم نشوفكم من بعد حتى ندير شي حاجه فيت في ناكلوها، يعني ضروري ندير شي حاجه غير فيت في، شي شامبينيون مع شي لعيبات وواقيلا ندير دي بروشيت بحال هكا اي سي بون. ومن بعد نرجع معكم ان شاء الله باش نكمل معكم الفيديو وندير لكم شي غوسيطه اللي غادي تكون شي غوسيط اللي غادي تكون زوينه، شي غاتو ولا شي حاجه اللي غادي نوجدها وراني معكم. المهم البنات انا وجدت الغدا ديالي دغيا كيف شفتوا معايا. هو مزيان في الصراحه يكون عندنا ديما الاحتياط هكا في شي حاجه. كيف شفتوا عندي هنايا هاد لي بواسون باني هادو. وي مامو داكوغ. عندي هنايا هاد بواسون باني، هنايا لي بواسون باني درتهم في الفران دغيا. عندي هنايا هاد الخيزو، ما عرفتش واش كيبان لكم هادشي بتوضيح ولا لا. المهم عندي هنايا خيزو. شنو درت فيه؟ درت فيه جوج فصوصات الثومه محكوكين، درت فيه شويه د الكمون، شويه د الملح، شويه د البزار، صافي فقط، وزيت الزيتون فاش شرملته وكيجي زوين. كانت عندي عاوتاني اللوبيا كونسيرفي حتى هي درت لها نفس العطريه ونفس الحاجه بحال هذه. الا بغيتو تصوطيوهم في الزبده حتى هي كتجي زوينه، انا كيعجبوني بزيت الزيتون. كانوا عندي هاد البريوات هادو ديال الخضره، كانوا بريوات، وعندي لينام كناخذهم من ديك المغازه ديال كوستكو اللي عندنا معاهم لابولمون. دابا تسالوا لي هادو هما كانوا الاخرين، عاد خاصني نمشي ناخذهم. زوينين كيصبروا كيبقاو بزاف وفريمون كيديبانيو، وفيهم غير الخضره نداخل مزيان بزاف. صافي هذه هي الطبله ديالنا البنات. المهم عندنا الحوت، عندنا الخضره، فوالا. بعدا كاين ما يتكل. صافي من بعد راه حطيت العنب، حطيت الكيوي، حطيت التفاح، البنان، الليتشي. المهم اللي بغى ياكل شي حاجه راه كاينه، والكليمونتين. صافي هادشي اللي حطيتها البنات. هذا هو الغدا ديالي اليوم. المهم غادي نشارك معكم ديك لا غوسيت ديال الكوتي كيف قلت لكم، غادي نشاركها معكم مور هذا الفيديو ديريكتومون. غادي تجبروها يعني مول هادشي اللي كنصور لكم دابا تجبروها، حيت كنت صورتها لكم قبل وما بوستيتها لكمش في شي فيديو. صراحه والله ما كنتش كرهت، بغيت ندير لكم واحد الكاطو زوين اولا نوجد معكم واحد الغدا زوين. مي هذا اللي عطى الله، يعني كنت على برا مع مراد عنده الخدمه في الدار. راكم عارفين ملي كيجلس راه ماشي كيجلس باش يجلس، راه كيجلس وكيخدم من الدار، يعني كيتسالي حتى هكاك مع داك الربعه. راه دابا نيت باقي كيخدم في البيت. هذا ما كان. المهم صافي انا غادي نعيط لهم يتغداو. سام راه فيه الجوع، راه كيشمشم ياك سام تشوفوا كوا سيل تو بلي بوبو. شوفوا عامر باغي هو هادشي. يلا بخو بوبو انسال نو انسال. شوف انسال. اون فا مانجي. لا
يلا البنات يلا اللي مالها قال لك ياخذوا نتفها كامله. يلا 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 حيت غادي ياكل غادي نعيط غير مراد. يلا البنات السلام. ما عرفتش هذا الفيديو فاش غادي تشوفوه مع شي فيديو. المهم اليوم نهار الاثنين في 2019 بيانتو. المهم نهار الاثنين ما عرفتش واش ندخل لكم شي نهار من الفيديوهات غندخل لكم هاد لاغوسيت من يكون مثلا باغيين نضيف لها غادي نديرها لكم. بغيت نشاركها معكم. بغيت ندير دي كوب كيك سوا صغارين وندير الاخرين كبارين الا خرجت لي لاغوسيت بزاف. المهم عندي هنايا بغيت نشارك معكم الماكينه ديالي اللي كندير فيها لي كوب كيك صغارين. فوالا هادو هي صغيتو اثنين. ها شوفوا مع يدي صغيورين. وانتوما كديروا لهم داك الساعه ديك لا كريم من الفوق. انا على حساب اليوم محال واش ندير لهم لا كريم باسكو ما عنديش ديك الفرomاج فري في الدار. اما هو ساهل انا غادي نعطيكم لاغوسيت ديال لا كريم الا بغيتو ديروها ونعطيكم لاغوسيت ديالي كيجيو سالين كيجيو بنانين وزوينين غادي نشاركهم معكم في الاخر كيف غادي يجيو. المهم عندي هنا 200 غرام ديال الدقيق وعندي هنايا 50 غرام ديال اللوز بودره هكا ماشي ضروري انا كيعجبني. كيعجبني نديرو في هاد لاغوسيت كيجي زويون. المهم تي على حسب شنو عندك. وعندي هنايا 125 غرام ديال السكر سنيده وعندي 2 بيضات وعندي هنايا واحد الساشيه ديال الفاني خاصها تكون مكموله. وعندي هنايا الخميره ديال الحلوى ولكن خاص تكون عندك 2 معالق صغار ديال الخميره يعني ولا كانت كامله وجبت لك كثر لا ديري غير 2 معالق. وعندي هنايا 125 غرام ديال الزبده قسمتها في الوسط يعني في الوسط ديال الزبده تكون رطيبه ما خاصهاش تكون قاصحه. ذوبتها شويه في الميكرووند على داكشي كتشوفوا هنايا دايب. ونحتاجوا 4 المعالق كبار ديال الحليب ونحتاجوا واحد القبصه ديال الملحه وصافي. غادي نخدم كلشي هادشي في صالادي ومن بعد راه غادي نحطو في الوريقات. نحط هنايا الوريقات ونحطهم فيه ونديرو هذا كيخدم بالبريز نديرو يطيبوا ياكو. هادشي اللي غادي ندير في الاول. ومن بعد في لاكريم اش غادي تحتاجوا فيها حتى هي غادي تحتاجوا 100 غرام ديال الزبده رطيبه بحال هاد الزبده هذه يعني تكون مذوبه شويه. وتحتاجوا 100 غرام ديال سكر كلاصي. سكر كلاصي هو السكر مطحون. و110 غرام ديال فرomاج فري فيلا ولا نسيت كي سميتو هذاك. المهم راكم عارفين ديك فيلا ديال فيا جو كرو اولا ماسكاربون حسن انا كنديرو فيه. فوالا بالنسبه لهادي. وغادي تحتاجوا غير شويه ديال القشور ديال السيترون كيجي معاه زوين في المذاق. انا غادي نديرو واقيلا حتى في لاباط غادي ندير شويه ديال القشور ديال السيترون زيدوه. الا كنتو غادي ديروا لا كريم كديروه في لا كريم. الا ما كنتوش غادي ديروها دابا في لاغوسيت. انا غادي نزيد قشور الحامضه غادي نديرها معاهم في لاغوسيت ونخلط كلشي باسكو ما غاديش ندير انا لا كريم اليوم ما عنديش ديك فرomاج فري كيف قلت لكم. صافي البنات غادي نرجع معكم من بعد باش نوري لكم كي كيجيو في الطريقه في التحضير ديالهم. زعما البنات انا رجعت معكم في نفس لاغوسيت ولكن نهار اخر حيت مشى لي النص ديال لا فيديو اللي كنت صورت لكم. ما عرفتش كيفاش واقيلا مسحتو مع شي حاجه مي ماشي مشكل. انا هذه ديما كنديرها للكوتي. الوغ رجعت معكم باش نوري لكم الطريقه ديالها. حطيت هنايا لي موفين عادي اللي كبارين الحجم ديالهم في هذه اللعيبه هذه ديال المادلين. وعندي الماكينه ديالي راها كتسخن هنايا يعني باش نحط فيها داك الساعه ديريكتومون في هيدا بلا هاد الوريقات حيت ما عنديش. ودابا عندي لا كريم. لا دغنيير فوا كنت قلت لكم بلي ما عنديش لا كريم جبت الماسكاربون. هما نورمالمون كديري فرomاج فري كديروا ديك الفرomاج بحال فيلادلفيا ولا داك لا مارك اخرى مي انا جبت ماسكاربون. غادي نوري لكم الطريقه ديالي في تحضير لا كريم كيف كنت عطيت لكم المقادير وكنت قلت لكم ما عنديش. المهم مي دابا غادي نشارككم يعني مني غادي يطيبوا يكملوا كي كيجيو. لا هادو اللي غادي نحشي الفران عاوتاني حتى هما وغادي تشوفوا معايا نتوما وداك الساعه نزوقهم معكم. وهذه المهم غادي تشوفوا معايا ملي كنزوقهم وكلشي طريقه سهله وكيجيو بنانين ديك نهار فريمون عاوتاني بنانين يعني واحد المذاق كيكون شي شكل. صافي المهم هادو هما لي كوب كيك اللي كنعمل شحال صغيورين. المهم ميني كوب كيك. انا ما عنديش شي ماكينه لي سبيسيال باش ندير بها لا كريم. عندي غير هاد لابوش هذه ما كتخرجوليش مزيان وفي نفس الوقت كيف شفتوا ما كانش عندي سكر كلاصي لو عملت سكر عادي. المهم هي بسكر كلاصي كتجي عاد احسن واروع من المذاق ديالها. تيقوني كتجي واعره. انا زدت فيها غير اللون غذائي اللي عندكم ديروا اي لون. اما لا غوسيت ديالها راه داكشي اللي قلت لكم. واخرين باقي عندي في الفران ديك الكبار وفي نفس الوقت ندير معاهم نفس الطريقه. صافي البنات كنتمنى هاد لاغوسيت عجباتكم وخليكم مع لا فيديو. بيزو. المهم البنات بغيت نشارك معكم لي مادلين اخرين كيجيو هكا زويونين
هادو زوينين الصراحه، كنبخي غير ملي كيكونوا سامبل هكا اكثر من اللي كيكونوا بلا كريم بزاف. حتى هذه كتجي زوينه، ولكن الناس اللي فان كتعجب لهم الزبده، باسكو هذه فيها الزبده يعني كتحسوا بديك المذاق الزبده. الا كنتو يعني بحال راجلي يعني ما كتحملوش ديك المذاق الزبده، وهذا راه ما غاديش يعجب لكم هاد لا كريم. مي لا غوسيت ديال هادو غادي تعجب لكم، وداك الساعه شوفوا لا كريم اللي بغيتو نتوما، مثلا بالماسكاربون وشي حاجه اخرى، ولا بالشكلاط وشي حاجه اخرى. المهم لا كريم تبقى على الذوق ديالكم. مي لا غوسيت ديال هاد لي مادلين هادو فريمون واعره واعره واعره، جربوها هي هكا وردوا عليا الخبر لوليداتكم في الكوتي وهذا، وردوا عليا الخبر. يلا والبنات بقاو مع لا فيديو. صافي حبيبات ديالي، نرجع معكم بحال هكا نقول لكم بسلامه عليكم، تهلاو لي فراسكم بزاف بزاف، وشكرا على مشاهده الفيديو. وما تنساوش الا كنتو باقي ما اشتركتوش في القناه نيزيتي با تشتركوا وتحطوا لي لايك الا عجب لكم الفيديو. وفوالا، وكنبغيكم بزاف بزاف، ونشوفكم ان شاء الله غدا في نفس الساعه مع فيديو جديد ان شاء الله. بسلامه عليكم.